السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. اول مره كتشاهد القناه ديالي معك احسان. مرحبا بك، وكنشكر المتتبعات الوفيات للقناه. اليوم كيف تشوف العنوان ديال لا فيديو غنشارك معكم التقضيه اللي تقديت هذا الشهر هذا. كيف سبق لي قلت لكم في الفيديو السابق، قلت لكم راه غادا نتغدى وغنشارك معكم اي حاجه تقديتها. وهاد داكشي علاش خصصت لي هاد الفيديو هذا بوحدو باش يبقى، يعني كاينين العيالات اللي كيهتموا بهاد الفيديوهات يكون يعني خاص بالتقضيه ديال الشهر. ما غندخل فيه لا روتين حتى شي حاجه، يكون فقط التقضيه ديال الشهر. جميع المنتجات مع الاثمنه ديالهم. فكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا ويفيدكم. وخليكم معايا باش نشارك معكم اشنو تقديت. وغنبدا معكم البنات بشنو خديت هادو ديال الحليب. هادو خديت 8. هنا هادي فيها الباكي فيها 6 وهادي فيها 2 كيف كتشوفوا. بالنسبه لهاد الثمن ديال هادو ب8 خديتهم 70 درهم فاصله 66. بالنسبه لهاد الاسمنه اللي غنقول لكم البنات راهم ديال الهري، ماشي حانوت عادي، يعني من بالهري كيكون ناقص صراحه الحانوت. وهاد الهري هذا اول مره غادي نجربه. كان بالي واحد النهار وبالي صراحه عامر، عنده زعما اي حاجه بغيتيها كاينه عنده. وهاد الشهر هذا قلت علاش لا اللي ما نجربوش. فهاد الصراحه كاين شحال من حاجه ناقص فيهم، يعني كنا كناخذوهم بثمن غلا في الحانوت، عنده هو لقيناهم ناقصين. كيف قلت لكم الثمن ديال هادو ب8 70 درهم فاصله 66. خديت كذلك البنات هذه ديال اتاي. انا بالنسبه للشهر كتكفاني هذه والصغيره ديالها، بحال وحده ونص اللي كيكفوني في الشهر كامل. هاد الشهر هذا خديت غير هذه حيت ديجا باقي ليا، كانت باقي عندي باكيه باقي عندي فيها، داكشي علاش خديت غير هذه. وخديت كذلك البنات هاد 2 ديال السباكيتي من هاد الماركه هذه سميتها بانزاني. بالنسبه للثمن ديال هادو دايرين 22 درهم، بحال 11 درهم الوحده، يعني 220 الوحده، بجوجات ب 440. خديت كذلك البنات هذه ديال الماعن اوني. خديت فيها هاد الشهر هذه غير صغيره حيت ديجا باقي عندي. كانت هذاك الشهر اللي قبل كنت خديت الكبيره وبقى عندي فيها، يعني باقي عندي فيها. داكشي علاش هاد الشهر هذا زدت غير هذه الصغيره. هنا خديت هذه ديال الكسكسو، هذه ديال الماركه ديال داري المتوسط، هذه فيها كيلو. بالنسبه للثمن ديالها دايره 11 درهم فاصله 50 باش خديتها. خديت كذلك هاد باكيه الفرماج، خديت غير هذه ديال شحال فيها، هذه فيها 16 حيت ديجا باقي عندي. قبل ما نمشي نتقدم من هري كان ما بقاش، وخديت وحده كبيره من الحانوت حدايا. داكشي علاش هاد الشهر زدت غير هذه. خديت كذلك البنات هاد معجون الاسنان ديال سينيان. بالنسبه للثمن ديالو داير 13 درهم 260 ريال. خديت كذلك هنايا عندي 2 كيلو ديال الروز، 2 كيلو. بالنسبه للثمن ديالو 2 كيلو دايرين 22 درهم. وخديت كذلك هاد البابي ديال الكويزين، هادو فيهم 2. وخديت كذلك هادو بابي طواليت. هاد الماركه هذه اول مره الصراحه غادي نجربها. من فكر ناخذ واحد الماركه اخرى اللي سميتها سيل باك، واعره الصراحه، خطيره هذيك الماركه. هاد الشهر هذا بانت لي هاد الماركه، قلت هي نجربها، لما لا نجربوا باش نعرفوا الجوده ديال اللي لا تسقش شي مرات كتلقاي شي حاجه اخرى احسن من اللي كنتي مولفه كتاخديها. خديت كذلك هذه ايترو ديال جافيل، خديت غير ايترو. انا ما كتكفانيش ايترو في الشهر حيت ديجا باقي عندي، داكشي علاش زدت غير ايترو. خديت هاد الباكيه هذه ديال مايزينا، الثمن ديالها 7 دراهم. وخديت كذلك هاد ساني كروا ميسيو بروبر، انا هو اللي كناخذ ديما الصراحه، كيعجبني، يعني ريحته زوينه وكتبقى.
ماشي بحال الاخرين اللي تيكونوا غير الماء والزغاريت. هو اللي كناخذ انايا ديما. خديت هذه ديال الزعفران الحر، حتى هي كتعجبني، كنديباني بها شي مرات ما كيبقاش عندي الزعفران كندير بها. هذه فيها 10، كتكون دايره 5 دراهم. خديت كذلك هادو ديال اللوكوس، خديت 5 لوكوس. بالنسبه للثمن ديال هادو دايرين 40 درهم، بحال 8 دراهم الواحد، يعني 160 ريال الواحد. 8 في 5 هي هذيك 40 درهم. وزدت معاهم حيت انا ما كيكفونيش نورمالمون في الشهر كيكفاوني. كاين الشهر اللي كيكفاوني فيه 10 كنجيب 10، كاين الشهر اللي ما كيكفاونيش كنزيد في الاخر. المهم على حسب. اكثريه كيكفاوني 10، يعني كنحاول نمشي راسي في الشهر ب10 ديال هاد الطون. كتستعملي في البيتزا راكم عارفين شحال من حاجه. خديت كذلك 5 ديال هاد جولي هذا ناقص على اللوكوس بالنسبه للثمن ديال هادو ب5 37 درهم فاصله 50. بحال الثمن مقارنه مع هذا ناقصين 10 ريال في الواحد. وخديت كذلك هادو جوج ديال هاد السكر هذا المقرط. صراحه جوج انا كيكفاوني، شي مرات كيشيط. بحال داك الشهر كنت خديتهم باقي ديجا عندي انا، يعني باقي ما سالاش فاش هذيك اللعيبه اللي كندير فيها السكر، يعني باقي فيها. كيف قلت لكم هادو راهم الا كنت غير انا وراجلي راه كتشيط ليا. خديت هذا الصابون ديال الطوس غير وحده حيت ديجا باقي عندي. خديت هاد الزيت هذا 2 ايطرو. انا في الشهر كتكفاني 2 ايطرو ونص، ما كتكفانيش غير 2 ايطرو، يعني ديما الا خديت غير 2 ضروري في الاخر الشهر كنزيد نص ايطرو ولا ايطرو. دابا ديجا باقي عندي حيت كنت هذاك الشهر ما كفاتنيش، زدت ايطرو ديجا باقي عندي فيها. دونك خديت هذا الشهر هذا غير هذه ديال 2 ايطرو. بالنسبه للثمن ديال هذه راه دايره 24 درهم. وخديت كذلك هذا ديال اوموماتيك ديجا باقي عندي حتى هو كذلك. زدت غير وحده هذا الشهر هذا. صراحه كنت باغا ناخذ البنات، فما كرهتكمش تنصحوني مني تفكرت هذا الموضوع هذا. بالنسبه للمسحوق ديال الماكينه اوتوماتيك، شكون اللي حسن ليها، واش هذا ولا هذاك الليكيد يعني داك السائل؟ انا هذا الشهر صراحه كنت باغا نجرب هذاك الليكيد، غير نسيت وخديت هذا. اللي عندها شي اللي عارفه وعندها شي معلومات خلي لي في لي كومونتير عافاكم شكون اللي حسن، واش المسحوق ولا السائل، واش من ماركه بالضبط. يعني حيت فيهم ماركات، قولوا لي بالضبط اشنو اللي مجربين نتوما ووافقكم، اللي يوافقكم زعما اللي كيحيد الطبيع وما كيخليش الحوايج كيجيو بحال شاهبين، فهمتوا؟ بحال داك الالوان بحال كيخرجوا باهتين. يعني انا بحال واحد تيشيرت احمر صبنتو خرج هذاك الحمار ديالو بحال باهت، فما عجباتنيش هذيك القضيه. فاللي كيف قلت لكم اللي عارفه تخلي لي كومونتير. وخديت كذلك هاد البواطه هذه ديال الزبده. هذه صراحه راه الا ما كنتش درت شي حاجه اللي كثيره راه كتكفاني في الشهر. خديت كذلك البنات هادو ديال هاد صلصه الطماطم. هذه ضروري البنات كناخذها، يعني راكم عارفين شي مره ما كتكونيش مساليه، شي مره كتكوني مريضه عيانه مفكلي وقف في الكوزينه، خاصك ضروري شي حاجه باش تديباني، يعني سي تبدي ضروري خاص يكون عندك. هادو كناخذهم انا غير الديباناج، يعني كيف قلت لكم شي مره كنكون عيانه ولا مريضه، يعني كيجيو ساهلين. يا اما كديري هكايا السباكيتي كنديرها معاها ولا شي حاجه كتنفع الصراحه. فهادو خديت منهم 4 كيف كتشوفوا. هاد الماركه هذه صراحه اول مره غنجربهم، ولا كناخذ انايا سوليس. الثمن ديالهم هادو دايرين 8 دراهم الوحده. كيف قلت لكم انا مولفه كناخذ سوليس هاد الشهر هذا، بانت لي هذه قلت علاش لا اللي ما جربهاش ونشوف الفرق بيناتهم شكون اللي حسن. فمزيان مره نبدلوا هاد لي مارك شويه باش نعرفوا الا كانت شي جوده احسن. وصافي هكا. باقي لي مازال نسيت الشوفان. خديت هذه ديال الشوفان، بغيت نبعد لكم شويه. هذه ديال الشوفان البنات،
هذه راه كيف شفتوا راه كيبان لكم بانها زايدين معها شي حوايج بحال الزبيب، بحال زريعه الكتان، الذره حتى هي زايدينها. هذه زوينه الناس كيعجبني انا بزاف، يعني كيعجبني هكا في الفطور في الصباح كندير معاه كنزيد معاه هكا الفواكه كيعجبني الصراحه. بالنسبه لهذه الثمن، هذه خديتها ب 28 درهم فاصله 50. في الحانوت العادي مولفه كناخذها ب 35 درهم. علاش كنقول لكم الصراحه الهري كيكون صراحه ناقص في الثمن، يعني راه كل حاجه كينقصك فيها شويه شويه، راه ملي كتجمعي الطوطه راه كتلقاي واحد المبلغ اللي يعني راه مهم، يعني ماشي شي حاجه زعما يستاهل بها الواحد. فكيف قلت لكم هذه الثمن ديالها دايره 28 درهم فاصله 50. وخديت كذلك زدت معاه هذه الصغيره حيت هذه ما كتكفانيش في الشهر. هذه راه وريتكم شحال فيها، هذه راه فيها كيلو، هذه راه فيها كيلو كيف كتشوف. وزدت معاها هذه فيها نص كيلو. بالنسبه للثمن ديال هذه دايره 11 درهم. هذا بالنسبه لهذه غير عادي، شو ما فيهاش هذوك مزيدين معها والو، يعني غير شوفان فقط. وصافي البنات هكا كتكون ساليت التقضيه ديال الشهر. بالنسبه للحوايج اللي غتشوفوني انا ما ذكرتهمش في هذه التقضيه هذه فراهم ديجا باقيين عندي، يعني الحاجه اللي عندي ما كنعاودش نزيدها. داكشي اللي قلت لكم هذاك النهار، يعني راه قبل ما كنمشي نتغدى ضروري كنقلب البلاكار ديال الخزين كيف قلت لكم اللي مخصصه انايا غير بهذه التقضيه. كنقلب الثلاجه كندوز نشوف زعما شنو اللي ناقص والحاجه اللي كاينه بلا ما نزيد منها، يعني ما كاينلاش تبقى غير تخسر هكا وتضيع. اللهم كنشوف الحاجه اللي ناقصه كنجيبها، اللي ديجا كاينه صافي راه ما كاينلاش نعاود نجيبها. وصافي هكا كنكون وصلت نهايه لا فيديو. كنتمنى يكون هذا الفيديو هذا فاتكم. اي تساؤل او اي استفسار مرحبا بكم في لي كومونتير، وكنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.